كنا نحن نكون إن شاء الله في الدولة بعد لقائكم قريبا 5 أيام. نحن نرجع في السادس والعشرين من ديسمبر، 26 من ديسمبر. يا الله فيزا إن شاء الله أتكلم بالكلام. هذه المرة هذه بداية الزيارة في تركيا، وتركيا موسم في هذا الموسم موسم بارد. لا تحبون البارد، ونحن متعبدون لهذا الأمر. نحن المتعبدون، ولكن أنتم لم تتعبدوا لهذا الأمر، البرد. فإذا إن شاء الله ستأتون مرة ثانية، وأنا أوتيكم بالكتابة لكل واحد منكم إجازة إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. الله يستشهد. يعني سيأتي هناك يمتلئ الطلاب إن شاء الله، يمتلئ الطلاب. فجعل أنا أجلتكم إجازة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا أعطيكم لكل واحد منكم الإجازة علمية بما أخذت من الأساتذة الكبار في هذا البلد وفي مصر. أنا درست في مصر في اسطنبول 7 سنين، وبعدين لما ذهبت إلى مصر هناك بقي 7 سنين. 7 اسطنبول، 8 في خارج اسطنبول. الحمد لله. ولله الحمد التقيت بالعلماء في هذا البلد وفي هذا البلد. التقيت بشيخ الإسلام مصطفى صبري أفندي، زاهد الكوثري، وغيره. الحمد لله. أجازوا لي إجازة عامة. الحمد لله. أنا أجزيكم كما أجزني هؤلاء الأساتذة الكبار بشرط التثبت في العلم والاستقامة في التمسك بالكتاب والسنة، في الكتاب والسنة إن شاء الله تعالى. اللهم تقبل منا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم سلم على صراطك المستقيم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، وأصلح لنا شأننا كلها، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. فارحمنا واكتئنا كلا تطفل بيدك إنك كان بالعالمين بحرمة سيدنا المسلمين والحمد لله رب العالمين. واحد منكم يقرأ القرآن الكريم أي سورة قصيرة تقرأ. تفضل اقرأ. أنا أقرأ. فليقرأ واحد يقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة الفاتحة كما تعرفون. الحمد لله. نحن نبدأ عماد الدين. الصلاة عماد الدين. نعم. فمن أقام فقد أقام الدين، ومن ترك فقد خدم الدين. نعم. في الصلاة لا يجوز بدون الفاتحة، والفاتحة نحن نبدأ بالصلاة بالفاتحة. نعم. الحمد لله تعالى. أنت قرأت هذا. الحمد لله رب العالمين. قرأت هذا لكي يفتح الله علينا فيوضكم وعلومكم. إن شاء الله. ما شاء الله.
الفاتحة لكي يفتح الله علينا فيوضكم وعلومكم يا رب. وخصائلكم حميدة ربنا يعزز المسلمين. وأعمالكم الصالحة آمين. ويوفقنا أن نقلد ونتبعكم في الأخلاق والعلم. يا الله يا الله. الحمد لله. يدعو بعضنا بعضا. أنتم تدعون لنا ونحن ندعو لكم ونحن ندعو لكم وأنتم تدعون لنا. إن شاء الله ربنا يتقبل دعاءنا جميعا إن شاء الله. إن شاء الله. طيب تفضلوا. أنتم حرون. سيأتي هناك طلاب الآن. سيأتي. لا تنسانا في الدعاء. طيب.